واحد الدونيت دايزو الكلام، مفشفش ومع شرب زيت. يلا معايا نصوبوه. 500 غرام ديال الدقيق الابيض force، 40 غرام ديال السكر سنيده، 175 غرام ديال الحليب، جوج بيضات، 10 غرام ديال الملحة و10 غرام خميره فورية انجل المعتمدة عندنا اللي كتخمر وما كتخليش الريحه. حتى تجمع العجينة ديالنا عاد نزيدو 75 غرام ديال الزبدة ونخلوها تخدم 10 ديال الدقائق، تتجي مطاطيه. دابا غادي نخليوها هنا حتى تخمر. غادي نسرحو العجين، ما غاديش نديروها رقيقه، تكون فيها تقريبا 1 سنتيم. هاد ال porte-pièce اللي كنقطع به فيه 10 سنتيم، وهذا باش غادي نخويه من الوسط فيه 5 سنتيم. الا بينا نقليهم ما نقيسوهمش بيدينا، غادي نخليهم حتى يخمروا. كنحط القايط هكا هنا، كنبداو نكبو عليهم الزيت من الفوق. les donuts ديالنا ها هما طابو، واه محمرين، تبارك الله، تيشهيو. ونزينهم كما بغينا. انا درت لهم الفوندون، لهم هاد les dragées، voilà. هادو هما، درنا لهم الشوكولا. تيتباع غالي ونصوبوه في الدار، مالنا غادي يغلبنا؟ بسم الله. ما شاربش الزيت، ها انت.